السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متابعين الغاليين عاملين ايه؟ يا رب كلكم تكونوا بخير. حط لايك للفيديو، اشتركوا في القناة لو لسه ما شفتنيش. يلا بقى نخش كده نشوف حمدي جراله ايه. حمدي تعبان جدا جدا جدا. حمدي نزل النهارده بوست ان هو تعبان، ومعلش يا جماعه سامحوني عن تاخرت الفيديو. وقبل كده كان منزل بوست ان هو اصلا اعتذروا لي، معلش انا اسف اتاخرت عليكم. يعني حمدي حاليا في المستشفى انه تعبان جدا جدا. واحنا طبعا اتوقعنا اصلا ان حمدي اول مره يتاخر في الفيديوهات بالطريقه ديت. اول مره يتاخر مع نزول الفيديوهات بتاعته. عمره ما اتاخر خالص بالطريقه دي. كلنا كنا قلقانين عليه، وكلنا كنا بنقول يا رب يكون المانع خير كده ان شاء الله. وطلع فعلا المانع مش خير، طلع ان حمدي تعبان وعنده ظروف وعنده. فالمهم هو نزل بوست بقى على المنتدى، وراح قال ان انا الفيديو المونتاج بياخد معاه وقت جامد جدا جدا. هو مصور المقلب بقى اللي هو المقلب الثالث، مصوره احترافيا، مصوره ب 12 كاميرا. فال 12 كاميرا دي تعبته جدا. بيقولك ان هو في المونتاج قاعد بقى يمنتج فيه ويعمل فيه، لان كان عامل فيديو جامد جدا خرافة. فهو عشان كده كان محتاج وقت طويل. فكان بيقول ما تزعلوش مني يا جماعة وكده، ونزل بوست وقال بالكلام دوت وحكى وكده. بس الجمهور كله كان مستني حمدي يشوف في ايه، ماله ايه اللي جرى. كلنا كنا متوقعين ان في حاجة لعل وعسى. يعني هو تعبان، وفعلا طلع لنا بالصورة ديت وقال ان هو فعلا تعبان وفي المستشفى والجو ده. وطبعا احنا صدقناه، والناس كتيرة والجمهور كله صدقوا، والمتابعين والجماعة دول كله مصدقينه. بس للأسف في بعض الناس طلعت وقالت لا ده حسن، ده حمدي مصور الصورة دي فوتوشوب وكده. فالصورة دي لا مش هو. في ناس طلعت دلوقتي تقول لك لا ده مش هو. وبيقول لك لا ده هو عمل الصورة دي فوتوشوب. وده ناس تقول لك ده السرير اصلا بتاعه. وناس تانية تقول ان هو اللي قاعد في السرير ده اصلا مش حمدي. يعني الناس طلعت تقول ان ده اصلا مش حمدي. فهو نزل بوست بالصوره ديت. الله اعلم بقى، انا ما بفهمش الصراحه في الفوتوشوب والجو ده. هو نزل الصوره دي على المنتدى وقال انا اسف جدا نتاخر عليكم في الجزء الثالث من المقلب. بس اللي حصل معايا غير متوقع، اللي حصل معايا حاجه غير متوقعه. فهو عايز 100,000 لايك على الصوره دي وانزل لكم المقلب النهارده. يعني بالكتير حمدي احتمال ينزل المقلب النهارده. عشان خاطر خلاص هو صور المقلب ومنتجه وظبطه. بيقول لك المقلب انا مصوره ب 12 كاميرا. 12 كاميرا، وحمدي مصور المقلب ب 12 كاميرا. يا ترى المقلب ايه بقى؟ عامله في وفاء؟ هل المقلب اللي هو عمل حادثة ودخل في حادثة وكده وراح المستشفى وكده عشان يخض وفاء ويكون بالمنظر ده، وتروح وفاء وتشوف يكون هو متفق مع الدكتور ومع التمرجية هناك والجو ده، وعمل الشغل ده عشان خاطر وفاء تروح وتتخض وتشوف الجو ده؟ طب انت لما عامل المقلب ب 12 كاميرا، الناس يعني وفاء برضو ده كله ما عرفتش. احنا خلاص عرفنا ان وفاء عارفه وكل حاجه، وهو فيلم وحوار بتعملوه علينا وكده، وربنا يسعدكم ويوفقكم. بس انا عايزه اقول لك ان مقلبك دي بجد يعني بص هي حلوة ومش حلوة. يعني بص فيها حاجات يعني بص الموضوع لما بيطول بيرخم، والموضوع لما بيزيد عن حده بيتقلب ضده. فهو طالع بقى بالصورة ديت. فاحنا عايزين نعرف شوية بقى. هنشوف المقلب. هو كان بيقول المقلب هينزل يا اما النهاردة الليلة ديت، يا اما بالكتير بكرة. فاحنا منتظرين عشان نشوف المقلب بقى اللي حمدي عمله. وعايزين نشوف بقى يا ترى الوالد والوالدة عارفين المقلب اللي حمدي عمله ده ولا لأ. وفاء عارفه المقلب ده ولا لا، وعيالهم عارفين المقلب ده ولا لا. حمدي نازل لكم بمقلب جامد جامد. الجزء الثالث بمقلب بص ما كانش على البال ولا على الخاطر. هو اتاخر فممكن هو تعبان. معيه كام يوم كده. بس هو كان برضو شغال في المقلب وفي المونتاج. هو اللي كان بيمنتج. بيقول لك انا كنت بمنتج الفيديو ده. المقلب ده خد معاه وقت جامد جدا عشان عايز ينزله احترافيا. مقلب كويس، مقلب مفيهوش غلطة. تصوير، مونتاج، كل حاجة. فبجد الله يعينك ويعيننا بجد. احنا قاعدين بنتفرج بنستمع ونشوف اخرتها ايه. حبايبي الحلوين، لو لسه بتتفرجوا معايا الفيديو ما تنسوش لايك والاشتراك في القناة. سلام عليكم.